بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. دلوقتي هعمل ميوت للجميع عشان الأصوات. أهلا وسهلا بكم جميعا، إن شاء الله تكونوا قضيتوا أجازة سعيدة، أجازة عيد الفطر المبارك. لسه بقى راجعين أشغالنا النهاردة ونرجع لحياتنا الطبيعية تاني بعد العيد، وإن شاء الله تكون أيام جميلة قضيتوها يعني مع الأهل والأقارب، ونرجع بقى لحياتنا الطبيعية تاني. كل سنة وانتم طيبين. ما حبيتش ان النهاردة يفوت بدون ما نعمل ويبينار او نعمل برضو حاجة تعليمية حتى لو بسيطة ما تاخدش وقت، علشان احتراما لليوم واحتراما للجدول اللي احنا عاملينه كل يوم اتنين ان شاء الله احنا متواجدين. ففكرة احترام الشيء على فكرة والمواظبة عليه دي في حد ذاتها فكرة مهمة جدا، أرجو إن هي توصل لكل واحد فينا في حياته. إن أنت عندك شيء يعني يا ريت تلتزم بيه مهما تكون تعبان، مهما تكون عندك ظروف أو كده. أنا في الحقيقة جاي سايق العربية أكتر من 7 ساعات ولسه داخل بيتي ما بقاليش يعني دقايق بسيطة، بس قلت لأ برضو هو إحنا في التزام فلازم الواحد يكون على قدر الالتزام إن شاء الله. طيب الويبينار اللي فات احنا كنا بدأنا نعرض حالة كلينيكال، والحالة دي هي كانت مدخل لشابتر مهم جدا في الجلدية، ولكن للأسف حصل تكنيكال بروبلمز والنت يعني عمل مشكلة معانا، فإن شاء الله نكمل النهاردة بإذن الله على الويبينار اللي فات ده هنكمله النهاردة لأنه في غاية الأهمية. كل سنة وحضراتكم طيبين، كل سنة وانتوا دكتورة وانت طيبة يا دكتورة مروة ودكتور علاء، دكتور عبد الحكيم، دكتور سماح، ودكتورة سوزان، كل عام وأنتم بخير ويا رب تكون أيام مباركة على الجميع. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي شير سكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا بدأنا للي ما كانش معانا الويبينار اللي فات بالحالة دي، والحالة دي هي مدخل لشابتر في غاية الأهمية، وهنعمل فيه ديسكشن جميل كده بحيث ان احنا نفتكر كل الثيوريتيكال ان شاء الله عن التوبيك ده. ده شاب 20 سنة جالي العيادة، والحالة دي فيري ريسنت بالنسبة لي، مش من زمان قوي يعني، انا بتكلم في تقريبا في اقل من شهر. الشاب الوسيم ده كان عمره 20 سنة وجالي يا دكتور عندي البقعة دي في بطني وفي البروكسيمال ثايز. بقالها قد ايه يا استاذ؟ بقالها سنتين، يعني الليجنز دي بقالها سنتين. طيب بالانسبكشن كل اللي انا شايفه عباره عن بيجمنتد ماكيولز different in shapes شويه، والسايز كمان حاجات صغيره وحاجات كبيره. قلعت الولد هدومه كامله، فبدانا نشوف المنظر دوت في الفلانكس. الباتشات بدات تكبر وتوسع، وواضح ان احنا قدام هنا حاله ايه، مش عايز احرق الحاله بس واضح ان احنا قدام حاله كرونيك دي بقى لها سنتين، وهو البيشنت كان بيريبورت انه كل شويه تظهر اصابات جديده. كمان هو استشار بعض الاطباء وراح وعمل متابعات يعني، وكان الراي ان احنا قدام حاله حساسيه دوائيه، ان دي حاله فيكسد دراج ارابشن. ده من الهيستوري، ده كل الهيستوري بتاع الحاله. طيب لما انا شفت الحاله كده بالمنظر ده، ودي صور تانية للحالة اهيت. فالابروتش علشان نشتغل مع الحالة دي لازم احنا هنمشي كده. اول حاجة هنعمل جود اكزامينيشن، هنفحص كويس وهقول لك معنى هذه الكلمة، يعني انت المفروض تبص على ايه وتعمل ايه. لازم لما تشوف المنظر ده هتحط كلينيكال ديفرنشال دايجنوزس، اكيد هيبقى في بعض الانتيتيز في دماغك لما تشوف المنظر ده، وده لازم على فكرة، علشان في ناس كتير بتقول لا يا دكتور انا انا ببص على حاجه بشوف مرض واحد بس. كل ما دراستك تبقى متعمقه وكل ما تذاكر كويس
وكل ما تشوف حالات اكتر اكيد الديفرنشال في دماغك هيوسع شويه. مش شرط تطبيق الحاله دي على كل حاله، ان كل حاله لازم يبقى ليها ديفرنشال بالسلام، لكن لا، على الاقل ان انت بتشوف الحاجات اللي ممكن تمشي اكلينيكيا مع المنظر اللي انت شايفه. الانفستيجيشنز، طب هتعمل ايه للحاله دي، والتريتمنت للمريض، البروبر تريتمنت بلان. فدي حاله جت العياده، فاحنا هنعرض اللي انا عملته معاه. اول حاجه، ايه المعنى لجمله جود اكزامينيشن؟ اول حاجه، بالمنظر اللي انا شفته ده، والولد من الهيستوري، الولد كان مثقف جدا وبيقول لي على فكره ده في دكتور شخصها ان هي فيكسد دراج ارابشن. صوره الحاله تاني، حاضر. تاني، ولد 20 سنه عنده الاصابات دي مينلي في الترانك، بيجمنتد باتشز، كلها بيجمنتد باتشز، بقى لها سنتين، ونقدر نقول ان هي في بروجريسيف كورس. بروجريسيف يعني اصابات جديده عماله تظهر، وهو بيريبورت اصابات جديده كل شويه. فده الابروتش للكيس. زي ما انا لسه قايل لحضراتكم، هنعمل جود اكزامينيشن، لازم يبقى في ديفرنشال دايجنوزس في دماغك لما تشوف منظر زي ده. الانفستيجيشنز، هتعمل ايه مع المريض ده، ايه التحاليل اللي هتطلبها، او هتعمل بايوبسي ولا مش هتعمل، والبايوبسي تتعمل ازاي، والتريتمنت بلان. طيب، واحده واحده. اول حاجه الاكزامينيشن، هتبص على ايه؟ بص بقى، انت هنا الاورال ميوكوزا مهم جدا ان انت تشوفها. الدرموسكوبي ده تول في غايه الاهميه، وعلى فكره بتعمل نوع من انواع الكلوز. انت ممكن تشوف كلوز مش شايفها بعينك المجرده، تخليك تصر على تشخيص معين، او على الاقل تدخله في الديفرنشال دايجنوزس. الهير طبعا ده مهم جدا، والنيل كمان مهم، يعني الهير والنيل اكزامينيشن دول مهمين جدا. وفي حاجه كمان مهمه مش هقول عليها دلوقتي، هقول عليها في اخر الويبينار، لان هجيب لك حاله بتبين لك ان انت لازم تكشف على الجزئيه دي، بس ده في الاخر. فنمشي مع بعض. اول حاجه الاورال ميوكوزا، الهير النيل في المريض ده كان كله فري. طب الدرموسكوبي، انا بصيت بالدرموسكوبي لقيت المنظر ده. هل نقدر نشوف حاجه سبيسيفيك في الدرموسكوبي ده؟ اكيد اوضح حاجه انا شايف هنا بلاد فيزلز واضحه، وشايف وايتش اريز، وشايف بيجمنتد اريز. دي الحاجات اللي اقدر ان انا اشوفها. وجود البلاد فيزلز بالمنظر ده اكيد هيخليك تقول ممكن يكون في اتروفي. على فكره انا عملت بالبيشن للولد ده، ما قدرتش احس ان في اتروفي ولا لا. وانت ممكن ما تحسش ده، خصوصا في الاولاد او في الشباب او البنات اللي جلدهم مشدود، بالعربي اللي هم السكيني بيشنتس، ولد رفيع او جلده مشدود كده، هتحاول تعمل بينشنج للسكين بالفينجرز بتاعك، ممكن ما تحسش الاتروفي، او ما تحسش ان في سكلروزس. واكيد من كلامي كده واضح ان انا هنا الحاله دي اول حاجه حطيتها ان هي مورفين. نبص على الحاله تاني مره تانيه. اول ما شفت المنظر ده على طول انا قلت مورفيا. هنا لو بصيت على السهم ده هنا في المنطقه دي والمنطقه دي كمان، هتحس لون فايوليشس شويه، او بيسموه ليلا كولرد رينج، او الاوتر بوردر بتاع الليجنز دي، ان انت بتحس ان فيها فايوليشس كلر شويه. المنظر الداسكي او الفايوليشس، او بتحس ان في اكتيفيتي في البوردر ده، يخليك تفكر في المورفيا. بس مش المورفيا بس. طيب، احنا عملنا طبعا الاكزامينيشن، وده يبين لك اهميه انك تشوف النيل والهير والميوكوزا. لكن ايه رايك في اللايكن بلانس عموما، وتحديدا اللايكن بيجمنتوزس؟ ساعات بياخد الفيوليشس كالر في البدايه، وبعدين بيقلب ببيجمنت، خصوصا لو المورفولوجي بتاع الليجنز ماشي مع زوستريفورم ديستريبيوشن، او بلاش زوستريفورم كونفيجوريشن عفوا. لو شفت الزوستريفورم كونفيجوريشن لازم تفكر في اللايكن بلانس بيجمنتوزس. طيب، الولد من الهيستوري هو اللي بيقول، مش انا على فكره، هو جه يقول لي على فكره انا رحت لدكاتره وقالوا لي دي حساسيه دوائيه. فبعض الدكتورز لما شافوا الحاله وجم يحسوها بالبالبيشن، ما حسوش سكلروزس، ما جاش في بالهم المورفيا خالص،
فقالوا دي فيكسد دراج ارابشن وده ديفرنشال يتحط. لكن لما حطينا الدرموسكوبي ولقينا البلاد فيزلز باينه ولقينا الوايتش باك جراوند الموجوده اللي بتدينوت الفايبروزس، ده اللي خلانا نغير راينا اكلينيكيا ونقول لا ده ممكن تبقى مورفيا. لكن الفيكسد دراج ارابشن تتحط، الاريثيما ديسكروميكم بيرزنتانس تتحط او الاشيدرماتوزس، الام اف جاجريت ايميتيتور يتحط، الماستوسايتوزس ما تنساش، تحديدا الارتكاريا بيجمنتوزا as a clinical entity. فممكن كل ده اكلينيكيا نشوفه ونحط فيه الديفرنشال دايجنوز. عشان كده الحاله دي اكيد هتحتاج ايه؟ اكيد هتحتاج بايوبسي. وهو الديفرنشال هنا مش رص كتب، وده اللي انا برضو عايز اوصله لحضراتكم. اوعى يكون الديفرنشال عباره عن رص كتاب بالنسبه لك، يعني تفتح تشابتر المورفيا وتشوف الديفرنشال دايجنوزس بتاعه ايه وتحط. ده مش طب على فكره. الديفرنشال according to the case، على حسب الكلينيكال اللي انت شايفه. يعني ما اقدرش افتح الكتاب والاقي مثلا مكتوب ايه سبانيش اويل سيندروم ديت ميميكر او مورفيوفورم ديس اوردر فاحطه ككلينيكال ديفرنشال دايجنوزس. ما ينفعش اقول جرافت فيرسس هوست ديسيز. على فكره اكلينيكيا شبه الحاله دي، جرافت فيرسس هوست ديس اوردر ممكن يميمك ده، بس جرافت فين؟ هو الولد في الهيستوري بتاعه عمل اي بون مارو ترانسبلانتيشن او عمل حاجه؟ فبالتالي حته الديفرنشال لازم تبقى واقعيه الى حد كبير، مش رص كتب، وده مهم جدا. الديفرنشال ده مهم جدا. طيب بناء عليه احنا لازم نعمل بايوبسي. البايوبسي لو انت شاكك في مورفيا، التركه ان انت لازم تاخد ديب بانش، يعني تبنش العيان بالعربي وتعمل ديب بانشنج. طب اشمعنى ديب بانشنج هنا؟ خلي بالك انت هنا محتاج تشوف الليفل اللي هيوصل له الفايبروزس، او عفوا اللي هو حته السكليروزس، السكليروزنج بروسيس اللي في التيشوز هي واصله لحد فين. فالافضل ان البانش ده ياخد السبكيوتينس، ويا حبذا لو قدرت تاخد جزء من الماسلز كمان معايا. فافتكر دايما لما تيجي تتعامل مع مورفيا حاول تزق ايدك وانت بتاخد البانش، وده التيك هوم مسج في الحاله دي بس. طيب انا خدت العينه وطلعت العينه زي ما انتم شايفين بالمنظر ده، حطيتها تحت الميكروسكوب، وده اللو باور. فحد من خلال اللو باور بس يقدر يقول لي هو شايف ايه يعني باللو باور؟ حد يا جماعه يقدر يقول حاجه؟ نقدر نفتح الشات ونشوف. زوستريفورم كونفيجوريشن ده نوع من انواع الكونفيجوريشنز المعروفه اللي هي بيبقى زي الهرب الزوستر او واخد درماتوما كونفيجوريشن. دي حاجه يعني شفتها في الشات لان انا لسه فاتح الشات. يا جماعه يا ريت الناس اللي بترسم على السكرين ما يرسموش يعني. ليمفوسايت انفلتريشن، يا لهوي، ده اللي كاتب ليمفوسايت انفلتريشن ده عينه دقيقه قوي. يعني انا شخصيا بعيني ده وبالمستوى ده مانيش شايف اي ليمفوسايت انفلتريشن خالص. كل اللي انا شايفه ابيديرمال اتروفي، زي ما مين كاتب دي ده وخالته نوده. ده اللي باين عندي في الشات على فكره. كاتب الدكتور او الدكتوره كاتبين كده فعلا انه في ابيديرمال اتروفي. في حد كاتب ادينكسال اتروفي، صح؟ انا مش شايف في الديرمس اي ادينكسا تقريبا، مفيش غير مثلا دي مثلا ترانسفيرس سيكشن لهير فوليكل بس، لكن ولا شايف اكراين سويت جلاند، ولا شايف حتى بلاد فيزلز ولا بليكزس ولا نيرفات، ولا شايف حاجه. فكل الادينكسا اللي موجوده في الديرمس تقريبا شبه اختفت، ومش شايف غير كولاجين وكولاجين باندلز وثيك وماشيه ران ان باراليل مع الابيديرمال سيرفيس او مع الابيديرمس، يعني ماشيه كده. فده اللي انا شايفه بالاتش اند اي بالباور دي. واوعى تفترض حاجه انت مش شايفها. على فكره الدرماتوباثولوجي عايز كده، اوعى يتهيأ لك ان انت شايف حاجه، فانت تشوف اللي انت شايفه فقط او تعلق على اللي انت شايفه فقط. طيب لما اجي اكبر لك المنظر شويه هتشوف ايه؟ ولا حاجه برضو. دي كده بالسهم اللي انا حاطه ده كل دي هير فوليكل، واضح ان هي فيها نوع من انواع الاتروفي شويه.
ضامرة وصغننة. الإبيديرمس كمان واضح إن في أجزاء أتروفايد. والكولاجين thick وران in bundles وران إيه in parallel with surface epidermis. طيب لما أجي هنا ده منظر تاني، في حاجة بتحس إن الفات، ودي نقطة مميزة جدا في المورفيا، الفات بيحصل له لوز about الادينكسا. يعني الادينكسال ستراكشرز اللي هو تحديدا في الحقيقة الاكراين سويت جلاند، تلاقي حواليها فات جلوبيولز، وممكن الهير فوليكلز بيبدأ تلاقي اللص للفات حوالين الادينكسا المتبقية، ده إن شفتها. لكن باين قوي الثيك كولاجين باندلز الموجوده دي. كمان صوره بقى بتبين لك حاجه مهمه جدا، ان الكولاجين باندلز ثيك واضحه، وان بتوين مفيش فايبروبلاست كتير. يعني عاده ممكن تلاقي كولاجين باندلز تخينه ومليانه بفايبروبلاست. الفايبروبلاست اللي هي يا جماعه بالسهم، اللي هي الخليه دي سبندل شيبد سيل، زي دي وزي دي وزي دي وزي دي. يعني اقدر اقول لك very few او scant fibroblast in between collagen bundles. فدي برضو حاجة مميزة للمورفيا، او ان في sclerosing process. طب لو الفايبروبلاست in advance او كتيرة، لا ده ممكن يمشي اكتر مع الكيلويد او الهايبرتروفيك سكار. طيب الناس اللي قالت ان احنا شايفين ليمفوسايت في كل الفيلدز اللي فاتت، انا مش شايفها، مفيش الا الفيلد ده. ساعات بتلاقي ليمفوسايت اجريجيشن حوالين البلاد فيزلز، بس مستواها مش سوبرفيشال بلاد فيزلز، بتبقى ديب شويه، يعني موجوده في الديب ديرمس او ما بين الديرمس والسبكيوتس، فممكن تلاقي ليمفوسايت اجريجيشن. فكل اللي فات ده بيقول ان احنا قدام حاله مورفيا قولا واحدا. طيب دي حالة جات لي العيادة، احنا مش عايزين مجرد نشخصها ونقف. ما بعد التشخيص، طب انت شخصت هتعمل ايه مع العيان؟ وهل ده مورفيا بس ولا ممكن يكون مورفيا ومعاه حاجة تانية؟ وايه الفرق ما بين المورفيا وما بين السيستميك سكليروزس؟ لحد اللحظة اللي انا بكلم حضرتك فيها دي، في ناس معتقدة ان المورفيا ده اللوكالايزد فورم اوف سيستميك سكليروزس. في ناس مخها يعني ايه اترجم على كده من ايام البكالوريوس، وللاسف احيانا بنحاول تبسيط المعلومات للبكالوريوس فبيقال لهم ده، بس ده خطأ. المورفيا ده ديس اوردر او ديسيز، والسيستميك سكليروزس ده ديس اوردر تاني. انا هاجي للقضيه دي في السلايد اللي بعد الجاي، بس امشي معايا. المورفيا خلاص انا شخصت المريض ده مورفيا، هتعمل له ايه؟ اول حاجه هو اسمه احمد محمد سعيد، اسم افتراضي، وانا شخصته مورفيا بالكلينيكال وكونفيرمد باي باثولوجي. هطلب له سي بي سي واس ار واي ان اي. السؤال ليه هطلب دول؟ ده مش بس كده، ده انا عامل لك زائد ناقص الام ار اي والالدوليز والسي كي والاي اي جي اللي هو الالكترو انكيفالوجرام. خلي بالك حاله المورفيا لو جت بالمنظر اللي عند احمد او المريض، يعني سبوز ان هو اسمه احمد، المريض اللي فات ده جايه تقريبا جنرالايزد مورفيا، او على وشك انها تبقى جنرالايزد مورفيا. ده واخده اكتر من منطقتين في جسم الانسان، يعني واخده فلانكس، واخده بيري امبلايكال طالعه على التشيست، نازله على البروكسيمال سايز، واخده مناطق يعني ديفرنت اناتوميكال سايتس. والبيشنت بيريبورت دي نوفو او دي نوفو ليجنز عماله تطلع. فاحنا قدام حاله جنرالايزد مورفيا. الجنرالايزد مورفيا انت لازم تتخوف من وجود الاكسترا كيوتينس مانيفستيشنز. وركز بقى معايا في الكلام هنا لان الكلام مستواه يعلى شويه. المريض ده ممكن بالمنظر ده يكون عنده اكسترا كيوتينس مانيفستيشنز، اعراض غير الجلد بره الجلد. طب وده فين ده؟ ده ممكن تلاقيها في الجوينت، ممكن تلاقيها عنده لا قدر الله ولا سمح. لو المورفيا دي موجوده في الفيس او في الهيد اند نيك او لينير مورفيا او انكوب دي سبر، ده ممكن تلاقيها حتى على مستوى السي ان اس، وتلاقي المريض ده عنده حاجه لا قدر الله زي كونفالجنس، او عنده مشاكل في الرؤيه او ديبلوبيا او حاجه من دي. فبالتالي ان المورفيا مش بس في الجلد، ده ممكن تاثر على الاندرلاينج ستراكشرز
ايه هي الاندرلاينج ستراكشرز؟ الجوينت، الماسل، البون، الميننجيز لو موجوده هنا، والبرين، او مش البرين، البرين كفرز اللي هو الديورا ماترز والحاجات دي. يعني كأن المورفيا ممكن تكمل على اللي تحتها، اي نعم. وبالتالي احنا بنسأل على الاكسترا كيوتينس مانيفستيشنز تحديدا في الجنرالايزد مورفيا او اللينير مورفيا ان ذا هيد اند نيك. فده اللي يخليني اطلب سي بي سي واي اس ار واي ان اي، لان لو لقيت فيهم بايز يبقى اشك ان الاكسترا كيوتينس مانيفستيشنز might happen، ممكن تحصل. طب الام ار اي مهم جدا لو الولد بيريبورت كونفالجنز او بيريبورت اي سي ان اس سيمبتومز يبقى هينطلب له ام ار اي. طب والالدوليز والسي كي لو في مايوسايتس او مايوباثي يبقى نطلبه. والاي اي جي ده طبعا لا قدر الله ولا سمح لو طور سيجرز او طور كونفالجنز او ابيليبسي. يعني كأن المورفيا تعمل ده، اي نعم مهم جدا. فانت بتطلب كراجل بتاع جلد وباطني في المقام الاول سي بي سي وسي ار بي واس ار وان اي، علشان يعني ده سيرولوجي مهم بالنسبه له. طيب زائد ناقص ام ار اي والدوليز سي كي والاي جي اكوردنج للهيستوري واكوردنج للكلينيكال اكزامينيشن. لو انت شكيت ان عنده اي نيورولوجيكال انسلت ابعته على دكتور الانترنال ميديسن او النيورولوجي واعمل له ريبورت ان ده عنده مورفيا، ويا دكتور يا ريت تساعدني او نشتغل انا وانت كمالتي ديسيبلينري تيم. فممكن نطلب الام ار اي وممكن نطلب الالدوليز او السي كي الكرياتينين كاينيز او الاي اي جي. طب ده كلام مهم جدا. طيب ركز معايا علشان اللي جاي مهم جدا. طيب هنعالجه ازاي عشان بس نخلص من الحاله ونرجع لشويه ديسكشن على الحاله دي. الحاله دي لو هنستخدم لها توبيكال تريتمنت هيبقى البروتوبيك. لما بلاقي منتج عندي في بلدي في مصر ملوش الا براند واحد فبكتبه بالاسم التجاري اللي هو التاكروليماس 0.1%، ده مش موجود في مصر الا الاسم ده بروتوبيك. خلاص، ودي اللي عاملاها شركه ليو على ما اذكر، لحد ما يبقى فيه اذر جينيركس وهنكتب الاسم العلمي. يبقى البروتوبيك او التاكروليماس نستخدمه على الاصابات دي توبيكالي كويس جدا. هل الاستيرويد ينفع؟ ينفع، بس بصراحه في الايرا اللي احنا فيها دي احنا بنستخدم الكالسيونيورين انهبيتورز تحديدا. التاكروليماس بيجيب نتائج ممتازه. وهتكتب للمريض ده ميزوتريكسيت لان الحاله اشبه بالجنرالايزد مورفي او داخله بالجنرالايزد مورفيا. شوف الليجن اللي هو باتش لايك ذات واخده تقريبا الايه الابر فلانك كل ده، فده بيقول لك انه داخل فلازم تدي له ميزوتريكسات. الميزوتريكسات في الجنرالايزد مورفيا يعتبر الجولد ستاندرد، يعني الجولد لازم تديه. في ناس لو الحاله شديده بيدوا اورال ستيرويد مع ميزوتريكسات الاثنين وبعدين نسحب الاستيرويد بعد فتره وبنكمل على الميزوتريكسات. طيب ولازم فوتوثيرابي، لازم المريض ده اللي فات ده يدخل فوتوثيرابي. طب ايه الاولى؟ الاولى اليو في اي 1. لو عندك كابينت فيها اي في يو في يو في اي 1 ده الافضل. خلاص. طيب ما فيش دخلوا يو في اي. طب ما فيش وعندي النارو باند، ينفع ولا لا؟ في الحقيقه التكست بوكس المحترمه القديمه يعني نوعا ما مش كاتبه النارو باند خالص في المانجمنت اوف مورفي، والكلام كله على اليو في او حتى البوفا، ان احنا نعمل بوفا للمريض. امال النارو باند ينفع؟ هو في الحقيقه في ستادي اتعملت واوجدت نجاح مع النارو باند، بس كانت 5 times a week، عشان كده انا كاتبها باللون الاحمر. فينفع، ينفع. يبقى النارو باند according للستادي والليفل اوف ايفيدنس بتاعها مش بطال على فكره، نقدر نستخدمه، خصوصا ان اليو في اي 1 ده مش موجود في اماكن كتير، واليو في اي جنرالي مش افيلبل في اماكن كتير. فبدل ما تفوت على العيان فرصه انه ممكن يتحسن هنعمل له النارو باند الترا فايولوت بي، بس تكر يا حبيبي 5 times a week، مش زي المعتاد every other day او 2 times a week. خلاص. والكلام ده على فكره حتى بدا يتوجد في الكتب، يعني النارو باند ده كان زمان مش مكتوب في الكتب، دلوقتي مكتوب اعتقد في روك
لاست اديشن اوف روك اللي هو 2016 اعتقد مكتوب فيه ان لم تخني الذاكره يعني، وراجعوا ورايا، اعتقد مكتوب فيه حته النارو باند دي. بس ده العلاج اللي انت هتعالج بيه المريض. طيب ايه بقى الفرق، وهذا هو السؤال، بين المورفيا والسيستميك سكليروزس والسكليروديرما؟ ايه الفرق بينهم؟ بص بقى، المورفيا ده مرض، والسيستميك سكليروزس ده مرض تاني خالص. ده مرض كده وده مرض كده، يعني هما الاتنين بيشتركوا في حاجة واحدة، إن الاتنين بيعملوا سكليروزس في السكين، بس مع الفرق الكبير بينهم. طب إيه بقى الكلام؟ طيب شوف يا سيدي، الجدول ده أنا قاعده كاتبه، يعني مش نقلا عن كتاب ولا حاجة، هو نقلا عن فهمي البسيط، وأنا أحاول أنقل فهمي البسيط لحضراتكم، وربنا يفتح علينا وعليكم يعني تتحفونا بحاجات أحسن من دي. أول حاجة، المورفيا كمرض لا يصيب الأعضاء الداخلية، وركز معايا في دي. الله، ده أنت لسه من شوية قايل لي في اكسترا كيوتينس مانيفستيشن، طب بتقول الكلام وترجع فيه. لا، لأن في ناس بتتلخبط في دي جدا. الانترنال اورجنز اللي أقصدها اللي هو التشست أو اللنج، عفوا بلاش كلمة تشست دي، لنج، هارت، كدني، ما بيوصبوش، وبالتالي ما فيش مورتاليتي. يعني ما سمعناش عن حالة مورفيا وحصل لها لانج فايبروزس، ما سمعناش عنها دي. ما سمعناش عن حالة مورفيا حتى لو كانت جنرالايزد وبدأ يجيله رينال فيلير، ما فيش ده. فبالتالي المورفيا كانتيتي دي حدوته، وملهاش مورتاليتي، ليها موربيديتي. يعني ممكن المورفيا تبقى عنيفة لدرجة انها تأثر على الجوينت، تأثر على المسلز ممكن، او على البون ماشي، او على المينينجيس والبرين كسي ان اس، كل ده ماشي، بس ده على ده حاجه توبيكال افكشن او مشكله هنا. لكن ما فيش مشاكل internally او internal process of sclerosis او internal process of fibrosis in vital organs، ده مش موجود. لكن السيستميك سكليروزس ده موجود فيه. فبالتالي المرض اللي هو السيستميك سكليروزس بيتميز بتأثيره على الجلد والأعضاء الداخلية، فده أول فرق. وعلشان كده ده حدوته وده حدوته، وده مرض وده مرض. خلاص، هي دي الحجة الرئيسية اللي لازم تبقى عارفها حضرتك، إن الفرق بين المورفيا والسيستميك سكليروزس. طيب، في الافكشن اوف سكين هل الاثنين شبه بعض؟ الى حد كبير، لكن خلي بالك الهاند دي فيها فروقات رهيبه. المورفيا مهما كانت شديده عمرها ما تعمل السكليروداكتيلي. هوريكم دلوقتي صوره للسكليروداكتيلي على فكره. او هاند، او ان السكليروزس يخلق من الصوابع المنظر ده، لا، هتلاقي برضو الهاند عاديه جدا. ولو في عفوا، لو سكليروتيك بليكس هتبقى بعيده عن الديجيتس. طب ده مهم. لكن السيستميك سكليروزس لا، ده في سكليروداكتيلي، ده كفايه الكريست سندروم لوحدها. طيب وايه كمان؟ الرينو فينومينون، اللي هو ان بيحصل فازو اوكلوسيف بروسس للارتريولز اللي واصله للهاند، ده بيحصل في الاثنين. بس في السيستميك سكليروزس بيحصل بشكل واقعي جدا، يعني لا تكاد تخلو حاله من السيستميك سكليروزس من الرينو، على عكس المورفيا. المورفيا ممكن تتوجد بس مش قوي، فنسب الحدوث متفاوته، لكن موجود في الاثنين. عشان لو جالك MCQ ان المورفيا الجنرالايزد مورفيا ممكن يحصل فيها رينو، يس might occur، زي ما انا كاتب باللفظ كده might occur. لكن الرينو usually occur، يعني القاعده ان موجود في السيستميك سكليروز. طب والسيرولوجي، الاي ان ايه ممكن تلاقيهم بوزيتيف في الاثنين هنا وهنا، لكن الانتي سنترومير والانتي اس سي ال 70 لا، دي مميزين شويه السيستميك سكليروز. على حسب بقى، هل هو كريست سندروم فتلاقي الانتي سنترومير فيه نسبه حدوثه اعلى، ولا بروجريسيف سيستميك سكليروزس فتلاقي الانتي اس سي او الانتي توبو ايزوميريستو هو نسبته اعلى معايا. لكن المورفيا ما تلاقيش فيها لا انتي سنترومير ولا انتي اس سي ال 70. طب الاكسترا كوتينس مانيفستيشنز ريليتد
to morphia process itself in the skin and underlying structures. فبالتالي ممكن نلاقي joint، ممكن نلاقي muscle، ممكن نلاقي CNS manifestations. ودي might occur. لكن systemic sclerosis it is internal fibrosis process which affect vital organs like the lung والheart والكدني. فبالتالي ممكن العيان يموت. ده الفرق. يبقى الجدول اللي انا كاتبه قدام حضرتك ده رجاء تفهمه ورجاء تحفظه في الحقيقه، علشان اياك تنسى المورفيا واياك تنسى السيستميك سكليروز. طبعا السيستميك سكليروزس ده بنقسمه لحاجتين، يا كريست سندروم او بنسميه البيناين بول او يعني حميد شويه، اللي هو الكالسينوزس والرينو والسكليروداكتيلي والتيلانجكتيزيا والاسوفيجيال ديسموتيليتي، او البروجريسيف سيستميك سكليروزس، وده مرض صعب جدا ممكن يخلص على العين خلال سنه ولا سنتين، وبيأثر على الهارت واللنج والكدني، بيعمل مالجنانت هايبرتنشن وحاجات كده والعين بيضاي. امال ايه السكليروديرما؟ السكليروديرما او سكليروديرمز دي امبريلا تيرم، زي ما حد من زمايلكم كده قال لي الويبينار اللي فات، انا فاكر ان في حد قالها ان هي امبريلا تيرم، هو مش مرض معين، هي مجموعه امراض بتشترك بوجود سكليروزس. عد بقى سيستميك سكليروزس ماشي، اللي هو سكليروديما، السكليروميكسيديما، ادلتورم اوف بوشكام، والبورفيريا كيوتينا تاردا، وكل ده، والنفروجينيك سيستميك فايبروزس، كل دي امراض بتعمل تصلب في الجلد فاسمها سكليروديرما. لكن احيانا بيبقى سينونيم للسيستميك سكليروزس، يعني احيانا بعض الاوثرز او بعض البوكس تكتب سيستميك فايبروزس بين قوسين اللي هو سكليروديرما، لكن الاوقع ان سكليروديرما ده زي ما انا كاتبه كده differential diagnosis او wider term او umbrella term. الحالة رقم 2 ده شاب برضه 20 سنة. والأول في حد عنده سؤال في اللي فات قبل ما ندخل في الحالة الجاية دي؟ يعني لو حد عنده في اللي فات يسأل. الدكتور وسيم كاتب لو generalized localized morphia if it is widely extended could be switched to systemic sclerosis. لا، المورفيا حاجة والسيستميك سكليروزس حاجة. ده مش زي الديسكويد كل لوبس والسيستميك لوبس ان في 5 ل 10% بيتحولوا، لا، دي حدوته ودي حدوته. الدوز بتاعت الاستيرويد هتبقى 1 مللي جرام بير كي جي زي النورمال، يعني زي الامراض العاديه. طيب الحاله دي بقى بص كده معايا عشان الحاله دي فيها شويه شغل كده. الولد ده برضو 20 سنه وجالي بقى هنا بانوينج ليجن في الباك. هو جاي يشتكي لي، هو مش يعني هو حاسس ان في شده او في سيمتومز، هنا في سيمتومز في الحاله دي. هو الواد مش عارف يقول، بتهرشني، بتاكلني، شد عليا، اللغه المصريه بتاعتنا دي، وبقى لها 4 شهور وجايه في الباك بالمنظر ده. طيب وادي صوره اللي هو كلوز اب فيو. في حد من حضراتكم يقدر يوصف كلينيكال احنا شايفين ايه؟ اوصف بس واوعى تشخص، اوعى تشخص على طول، اوصف. هديلكم مثلا نقول 30 ثانيه علشان ما نطولش على الناس. في حد دكتوره جهاد بتقول اتروفي، دكتوره سالي البطاوي شايفه سكيلز. لا مش سكيلز يا دكتوره سالي، دي خلي بالك هعمل سكيلي بلاك. لا هي ما فيش سكيلز خالص في الموضوع، هي ديت بلاك فعلا وسكليروزد ابون بالبيشن وسراوندد باي فايوليشس هيو. يعني انت بمستوى عينك كده شايف فايوليشس هيو هنا في الاطراف اهو، يعني اللون اللي في الطرف ده حاجه واللون اللي في النص ده حاجه تانية، صح؟ في لونين. لا دي مش حاله بيكولوديرما. طب بص ده الدرموسكوبي. فانا لما حطيت الدرموسكوبي وبصيت لقيت حاجه كده باينه قوي، يمكن تشوفها بعينك المجرده او محتاجه عدسه. شايفين الاوبننجز الموجوده دي ايه دي؟ دي كوميدو لايك ليجنز او فوليكولار بلاج. خلاص. طيب في حد شاطر قوي، لمياء، دكتوره لمياء بتقول لك دي ال اس اي لايكن سكليروزس اي اتروفيكس. صح. يبقى دي حاله
لايكن سكليروزس اتروفيكس. طب ليه؟ ما هي شبه المورفيا برضه اهي. على فكره هي المورفيا شبه دي، عشان كده في الكتب بيحطوا ال LSA والمورفيا مع بعض، واحيانا بيحطوها في نفس الجدول، يعني نفس الكلاسيفيكيشن. يعني من ايام مين حط؟ بيترسون 95 كلاسيفيكيشن اوف بيترسون ده هو حاطط ال LSA اندر كاتيجوري اوف مورفيا. خلاص هي نوع من انواع المورفيا. لكن كلينيكال انت شايف هنا اولا في بورسلين وايت باك جراوند، يعني في لون ابيض شبه لون البورسلين بدا يتكون، وشايف ان في كوميدو لايك او فوليكولار بلاجنج موجوده، يبقى ده تقول عليه LSA ده. طيب ودي تفرق دي؟ تفرق طبعا. شوف الباثولوجي، وهل حد يقدر يقول الباثولوجي ده فارق عن الباثولوجي دوكها في حاجه؟ يعني الباثولوجي بتاع المورفيا ده عرضناه، كان بان سكليروزس في الدرمس كله، واخد الدرمس من فوق لتحت، كولاجين باندلز محترمه ماشيه، مفيش انفلتريت قوي الا شويه ليمفوسايت انفلتريت وديب شويه في الديب ديرمس او ما بين الديرمس والسبكيوتينس تيشو. لكن هنا المنظر مختلف، هنا في انفلتريشن موجود وفي ليمفوسايتس كتيره، وشايف انا هايلانيزيشن للكولاجين اهو. يعني شايف السهم اللي انا بحركه ده، شايف الكولاجين هنا لونه مور برايتر، مش برايتر ايوسينيك، عفوا برايتر ايزينوفيليك، لا ده هو برايتر ان كلر، يعني بيل. يعني البالر ده بيسموه هايلانيزيشن اوف كولاجين، او واضح ان في ديبوزيشن للايه، للجلوكوزامين جلايكانز هنا. طب وايه كمان؟ كمان مش شايف بلاد فيزلز على المستوى ده. عادة لما بمشي بالسهم في الحتة دي كده لازم تلاقي السوبرفيشال بلاد فيزلز موجودة، لا واضح ان حصل لها اتروفي او حصل لها ضمور. واول بلاد فيزلز احنا شايفينها بالشكل الواضح على مستوى لور شوية، يبقى مش على مستوى upper ليفل، على مستوى lower ليفل شوية، ودي حاجة مميزة جدا لل LSA. كمان الليمفوسايتس موجودة، الليمفوسيتيك انفلتريشن موجود. وبعدين السكليروتيك بروسيس موجوده بقى في الايه، في اللور بول شويه. هنا تحس ان الكولاجين بدا يبقى مور ايزينوفيليك، وتحس ان هو بدا يبقى مور اند مور اسمبلد. يعني ده واضح ان في فرق. طب بص على الصوره دي، ده الابيديرمس وتحته فراغ، وبعدين تحت الفراغ ده في شويه يعني ما انتش عارف ده ايه، ده بيسموه فلافي كوتون ابييرنس، بيسموه ايه. وبعدين في السكليروزنج اللي في الكولاجين. يعني المنظر ده اشبه للمورفيا بالفعل، الجزء التحتاني ده. لكن السبيس ده تواجد نتيجه ايه؟ السليت لايك ليجنز موجوده نتيجه ان ديت لايكن، ات از لايكن في انترفيس درماتايتس هنا، وفي سبيس بدا يتكون نتيجه الاديمه. يعني بدا يحصل اديمه في المكان ده، فلما بيجي يتصبغ فممكن يعمل لك سليت لايك ليجن او سبيس او سب ابيديرمال سيبريشن زي ما الناس كاتبه. يبقى واضح ان الباثولوجي مختلف ما بين ال LSA والمورفيا، وان ال LSA من اسمها لايكن يعني فيها some sort of interface dermatitis. ممكن ما تلحقش تشوفه لو الحاله ليت شويه، لو الحاله early ممكن تلاقي vacuolar arteration في البيزل سيلير، زي ما شرحنا قبل كده الانترفيس اللي بيسمعني، يعني شرحنا الانترفيس بالتفصيل. درماتايتس ان في فاكولار ارتريشن في البيزل سيلير، وفي ليمفوسايت اجريجيشن موجود على هيئه باند لايك او بيري فاسكولار انفلتريت في الابر ديرمس. احنا شايفين ده، او على الاقل شايف الايفيدنس بتاعه يا اخي، ان في سليت لايك ليجن او سليت لايك سبيس او مساحه او فراغ او سيبريشن. وبعدين في البارت اللي تحت بيبدا يحصل سكليروزس في الديرمس، ويبدا الديرمس يلوز برضو الادينكسا شويه، وتلاقي الكولاجين باندلز ثيك وران ان باراليل ويز سيرفيس ابيديرمس. يبقى الباثولوجي الفارق ما بين اللايكن سكليروزس اتروفيكس وما بين المورفيا خلى ان ده انتيتي وده انتيتي تانية. ستيل حتى اللحظه ان دي انتيتي ودي انتيتي. صحيح في بعض الاوثرز وبعض الكلاسيفيكيشن بيقولوا لا، ان هي it is like a spectrum, it is one disorder with two faces.
لكن يبقى ان ده شيء وده شيء، ويبقى ان انا لما احب اسالك في الباثولوجي بتاع ده وبتاع ده في فرق برضه. طب بصوا للفيديو ده. ده فيديو كده للحاله، نفس الحاله دي على فكره، هتشرح لك شويه على الانترا ليجنال ستيرويد اللي احنا قلناه. انا خدت 10 يونتس كينوكورت وبسحب صلاين عليهم اهو زي ما انتم شايفين، وهقف عند رقم 80. يعني خدت 1 بارت كينوكورت و7 بارتس من الصلاين. وطبعا نحاول نرجرج السرنجه علشان نعمل هوموجينايزيشن للبارتكلز inside all this fluid، ونبدا نحقن البريفري. يعني الحاله دي انا بحقن البريفري. بحقن البريفري ليه؟ علشان الاكتيفيتي موجوده في البريفري زي ما حضراتكم شايفين. طب ودي انا عرفتها منين؟ وليه انا لجأت للحقن كعلاج للمريض ده؟ ان الفيوليشس كالر اللي موجود ده بيقول لك ان في انفلاماتوري انسلت هنا، فلو حقنا ممكن توقف الانفلاماتوري بروسيس وبالتالي الليجن دي ما تكبرش. طب هنحقن بتركيز كام؟ بلاش 1:7 ده بقى، احنا قلنا بنكره الكلام ده. ده تركيز 5 مللي جرام لكل ملي، اللي بيه انت حولت الكينوكورت سوليوشن اللي هو 40 مللي جرام لكل ملي، حولته ل 5 مللي جرام لكل ملي. انك خدت 10 يونتس وحطيت عليهم 70 يونت سلاين، وكل شويه برج في السيرنج اهو علشان احاول اعمل نقدر نقول ايه، ايفن ديستريبيوشن للبارتكلز بتاعت السسبنشن اللي موجود معاك. وعمال احقن انا اهو بقى الايه البريفري. خلاص، تعمل سرنجه بعدين تعمل سرنجه ثانيه، ودايما تخلي السرنجه على متناول ايدك. يعني مش لازم، يعني في طريقه ان احنا بناخد 12.5 يونت على سرنجه الانسولين ونعبي لحد اخر الانسولين صلاين، هياها على فكره. بس لما تاخد 10 وتحط 70 افضل، لانك بتستحكم الايه البتاع. شوف كل شويه تلاقيني بخبط في السرنجه كده علشان يعني بعمل ايفن ديستريبيوشن للبارتكلز. لان هنا في قلنا ان هو سسبنشن، هو مايكرونايزد سسبنشن اللي هو التراي امسينولون اسيتيت. طيب بنحقن كل قد ايه؟ الحاله دي هتحقن مره كل 3 او 4 اسابيع، واحيانا كل 6 اسابيع كمان لو هتحقن صح. وطبعا انت بتجيب العيان بعد 3 اسابيع بتعمله كلينيكال اسسمنت، وبتشوف في انفلاماتوري ساينز ستيل موجوده ولا لا، بال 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 بالعين المجرده وبالدرموسكوبي برضه. طيب ده كده فيديو سريع لايه يعني على الهامش. بصوا للحاله دي. الحاله دي انا هعرضها ان شاء الله في مؤتمر الدكتور خالد الملا باذن الله، استاذي واستاذ الاساتذه في اسكندريه في اخر 5 ان شاء الله. مؤتمر يمكن الاسبوع القادم ان لم تخن الذاكره، في اخر الاسبوع القادم. الحاله دي انا هعرضها هناك، بس انا جبتها لضروره الموقف. لضروره الموقف ان دي طفله 8 سنوات. الطفله دي على ما اذكر كانت طفله سوريه، وامها جت اكشف عليها وما جاتش باي جينيتال ليجنز او عفوا جينيتال كومبلين. يعني المذر مش جايه تقول لي ده انا ملاحظه ان في حاجه في الجينيتاليا بتاعت البنت، على الاطلاق على فكره. هي كانت جايه باكسترا جينيتال ليجنز، وبناء عليه انا اللي اصريت عملت انسيست ان احنا وي هاف تو اكزامين جينيتاليا اوف ذيس كيد. وطبعا دول كانوا سيريان وناس محافظين، وليه يا دكتور انت عايز تبص على الجينيتاليا؟ لا والله لازم نشوف. والحاله دي انا هعرضها في المؤتمر، بس هعرضها كامله واوريك الاصابات اللي جت في جلدها، اللي هي طبعا قعدت تلف عند دكاتره كتير وحصل لها حاجات عجيبه. المهم يعني ان انا اصريت ان انا اعمل جينيتال اكزامينيشن وطلع المنظر ده. ودي الصوره قبل وبعد العلاج ب6 اسابيع. فعلشان كده التيك هوم مسج من الصوره اللي فاتت دي، لما نرجع بقى في الاول خالص وقلت لك الابروتش بتاع الحاله دي، هنعمل جود اكزامينيشن، هتكشف على الاورال ميوكوزا وتعمل درموسكوبي وهير اند نيل علشان تطلع التشخيصات المقارنه. ودونت مس بليز جينيتال اكزامينيشن، اوعى تنسى الجينيتاليا.
لازم تكشف على الجينيتاليا. حتى اخونا اللي احنا ده مش مورفيا ده، بس لازم نبص على الجينيتاليا، والله ده مهم. طيب الواحد بيتعلم، يعني خلي بالك الحالات تعلمك، الحالات تعلمك. وهو الهدف من عرض الحالات ده كله ايه غير كده؟ ان انت بتعمل ادجاست او فاين تيوننج للممارسه، ازاي نظبط ممارستنا يعني. طيب اخر حاله للنهارده، والحاله دي انا عرضتها قبل كده على فكره، بس يمكن في ناس ما شافوهاش وهي برضو ليها علاقه بالموضوع. الحاله دي 48 سنه، وصدقا كلام السيده انا فاكره بيرن في ودني، حاله ال LSA في الجينيتال. انا اديت التكروليماس 0.1 برضو، اللي هو البروتوبيك. بس في الحقيقه الحاله دي لا، الحاله دي اللي هي الطفله دي ما كانش البروتوبيك موجود في مصر، وعالجناها بالجينيركس المصريه اللي هي ال 0.03، بس انا كنت بخليهم يحطوها توايز، والمره بتاعت بالليل كنا بنعملها اندر اوكلوجن، اندر اوكلوجن. وادينا توبيكا، واديت سيستميك انتي بايوتكس للحاله دي، اديت لها دوكسي سايكلين وتوبيكال تاكروليماس، وخفت الحمد لله. طيب الست دي بقى اللي قدام الحاله بتاعتنا دي، هي جايه تشتكي لي من حساسيه. يا دكتور انا عندي حساسيه في وشي، نصا كده يعني. طب انت بوشك بيهرشك؟ لا انا عندي حساسيه، الناس بتقول لي انا عندي حساسيه، ورحت لكذا دكتور يقول لي والله انت عندك حساسيه في وشك، واللي يديني بيتاديرم، واللي يديني بيرديرم، واللي يعني اتروقت. وكان في حد شاطر قوي ادالها تاكروليماس على فكره، بس انا ما اعرفش اللي بيدي علاج حتى لو علاج مش هيضر، بس بدون تشخيص انت بتديه ليه؟ في الحقيقه انا لما بوصل لحاله ما بعرفش اشخصها ما بكتبش علاج، ولا اجد حرجا في هذا ان انا بقول للعين لا انا ما شخصتش حالتك، احنا محتاجين نعمل الحاله دي. خلاص. الطفله دي كانت 9 سنوات، والدوكسيسايكلين نقدر نديه في الطفل اكتر من 8 سنوات، علشان الدكتوره جوانا المنير اللي كاتبه دوكسيسايكلين ان تشايلد يس يو كان بريسكرايب ات فوق 8 سنين. طيب نيجي نرجع للحاله دي تاني. طيب ما احنا هنا لازم نلاحظ ان الست دي مش حاله حساسيه، وان انا شايف حوالين الفم عندها في باكرينج هنا، في باكرينج في المنتم هنا، وفي فاروينج حوالين الماوس، ودي مش حساسيه، دي تلانجكتيزيا. يعني حتى لما حطيت الدرموسكوب ما فيش اوضح من كده، حاله تلانجكتيزيا واضحه. يبقى انا معايا تلانجكتيزيا بالكلينيكال، ومعايا فاروينج حوالين الاورال كافيتي، وباكرينج في المنتم. يبقى واضح ان انا قدام حاله ايه. طيب بلاش نسبق الاحداث وبص كده، شوف الهاند بتاع نفس المريضه، قلت لها طب وريني ايدك، بصيت على ايديها، ايديها عامله كده. لسه من شويه قايل لكم الايد الحاجه اللي تخلي الايد كده ايه، مش قادره تفرد ايديها. قلت لها حط ايدك على المكتب بتاعي وحاولي تفرديه، ده كان اخرها. فواضح ان في سكليروداكتيلي، والسكليروداكتيلي قديم لان في ليوكوديرما هنا اهي موجوده، والليوكوديرما دي تقول لك ان العيان ده كان بيخبط او بينخبط او يعني ماينور ليجنز، وبعدين يبدا يهيل ويسيب اللي هو اللون الابيض. طب وتدور على ايه كمان؟ على الكالسينوزس، يعني ممكن يبقى في كالسينوزس هنا في المناطق دي او هنا. طب بص على الفينجرز هنا، عندها واضح ان في سكارز، يعني واضح ان في ليجنز او كانت اصابات وثبت بيتد سكارز. وعلى فكره الفينجر برينتنج بدا يتمسح، بدا مع الوقت يروح. طيب انا عندي سماعتي في العياده وما زلت احتفظ بيها، الدكتور مننا من غير سماعه برضه ملوش قيمه في الحقيقه حتى لو بتاع جلديه. دايما اقول كده. وخلوا بالكم دايما اقول انت طبيب قبل ما تبقى طبيب جلديه. طبيب لو تنازلت عن الطب ومعلوماتك الطبيه العامه، دي مشكله كبيره على فكره، راجع نفسك صدقني. يعني لازم يبقى المعلومات الطبيه موجوده، وعارفين نحط السماعه الشست ونسمع. انت دكتور يا عم، يعني في حالات الطوارئ والحروب والكوارث خلاص كلنا هنتطوع ونخدم بلادنا بقى فلازم يبقى الميديكال نوليدج عندنا ستيل
انتكت. فانا حطيت السماعه، انا مش هستنى احول العيان لطبيب باطنه يعني، معلش. لا، والجلديه كبيره، ما فيش وقت المعلومات الاخرى. ازاي يا دكتوره جهاد ازاي؟ لا معلش، هنا هنقف. انا من انصار، واعتقد النظام ده، ما اعرفش الجماعه بتوع الزماله يفيدونا، انا مش عارف الزماله ماشيه ازاي في وزاره الصحه المصريه، بس كنت اسمع ان هو بياخد جنرال سنه او سنتين. جنرال ده اللي هو بطنه، كنت اسمع كده. ما اعرفش لو حد معانا ياكد لنا المعلومه دي، يعني يروح بطنه شويه وحاجات سنه قبل ما يدخل الاربع سنين جلديه او حاجه زي كده. ف ما علينا. انا راجل زماله انجلترا، زماله الكليه الملكيه للاطباء في انجلترا، هي مش جلد بس، هي كانت كل حاجه. احنا كنا بنمتحن في الشيست والابدومين والسي ان اس والاندوكراينولوجي والروماتولوجي وكل حاجه. وكان يجي لنا امتحان البيسز اللي هو الاخر امتحان في الزماله الملكيه دي. كانت بيبقى ستيشن نمبر 5 على ما اذكر، بتبقى حاله مجمعه، يعني مش لازم حاله جلد بس، لا ده هي حاله لما بعضها كده. لازم تعلق على كل حاجه فيها، فبالتالي مهاراتنا ما علينا. المهم انا حطيت سماعه على البيزل كومبارتمنت بتاع اللنج من ورا، اسهل حاجه تقدر تسمعها، وسمعت inspiratory crepitations، يعني خليت الست تتنفس من بقها، ما تتنفسيش من مناخيرك ومن بقك، وخدي شهيق وزفير. لو سمعت كريبيتيشنز في نهاية الشهيق كده خلاص، يبقى مع تمدد الرئة في فايبروزس، فبتبدأ تسمع الايه؟ الكريبيتيشنز. وبتبقى كريبيتيشنز بيسموها ماينور او فاين كريبيتيشنز، مش كورس. الكورس كريبيتيشنز بتبقى اكتر مع الزفير او مع الاكسبالجن اوف ذا اير اوتسايد ذا برونكاي. وفي حالات لما يبقى البرونكاي بقى والاير واي ده فيه مشكله، او في انغلاق، او في امفيزيما، او في حاجه، تسمع الكورس كريبيتيشنز، او حتى سيفير اسمها ايه دي، اكزيما ايه، برونكيال ازمه. يبقى لما تسمعها في الانسبيراتوري ده خلاص ده في لانج فايبروزس. طب وده له اهميه؟ طبعا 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 جدا. وعلى فكره انت مش هتستنى انك تحول حاله البطنه، انت بتاخد الديسيجنز وانت بتحولها. يعني الحاله دي انا حولتها لزميل استاذ دكتور باطني شاطر جدا، حولتها له، وفي نفس الوقت يا ستي هتعملي هاي ريزوليوشن سي تي على الشيست، يلا، علشان ما تعطليش وقتك ولا وقتي ولا وقت الدكتور اللي انت رايحه له. وبعدين الست اللي بيسال على الديسفيجيا، يس الست دي بتريبورت، ما هو الحاله جابت بعضها، ما انت عمر العين ما هيتطوع ويقول لك. الست دي كان دايما عندها هارت بيرن، ولفت على الدكاتره بالهارت بيرن ده، وبرضه ما حدش عارف يفهم لها، واللي يديها H2 بلوكرز، واللي يديها بي بي اي وحاجات من دي. بس الست عندها ديسفيجيا. لما سالتها سؤال واضح، انت بتاكل ازاي؟ بتقول لي انا بحاول ازق الاكل في بقي كده، ولقمه قد كده بتقف في زوري. يعني عندها اسوفيشيال ديسموتيليتي واضحه جدا. طيب الست دي لو سبوز رجعت لك بالشيست، مش اكس راي لانه مش هتعمل حاجه الاكس راي، سي تي، قبل ما تروح لدكتور الباطنه، وهذا هو الذي حدث بالفعل. هي عارف الست اللي هي وثقت في علمك قوي، فلقيتها راجعه لي بالشيست سي تي وما راحتش لبتاع الباطنه. هتعمل ايه؟ ما انت لازم يبقى عندك برضو نيكست ستيب. انا شفت الريبورت ولقيت ان الراجل كاتب ان في جراوند جلاس ابييرنس موجود في البيزل لانج فيلز. فتفهم انت ايه؟ تفهم ان في فايبروتيك بروسيس بدات تتكون، ولكن ستيل ان انفلاماتوري فيز. يعني الست دي لو خدت ستيرويدز او خدت ستيرويد سبيرنج ايجنت، ممكن توقف الانفلاماتوري بروسيس في اللنج وتمنع تمدد اللي هو الفايبروزس ده بكلمه جراوند جلاس ابييرنس. فحتى الراديولوجيكال تيرمز لازم يبقى لها انعكاس اكلينيكي على الديسيجن بتاعك. طب لو جه السي تي بيقول لك ده في هاني كومبينج، في هاني كومبينج في اللنج فيلد. هاني كومبينج ده يعني اند ستيج، يعني البارينكما بتاعت اللنج خلاص تليفت وبدات تعمل زي ايه، شكل السداسي بتاع شمع العسل ده، زي المنظر اللي بيحصل في الليفر
اللي هو الكورس اند فايبروزس اللي بيحصل في الليفر ده في الاند ستيج. فبالتالي الراديولوجيكال تيرمز مهمه ليك ككلينيشن، تفرق معاك انت في قرارك انت. فلما جات لي بجراوند جلاس ابييرنس قلت الحمد لله ستيل ان انفلاماتوري فيز، ستيل ان احنا نقدر نديها الاستيرويدز او الاستيرويد سبيرنج ايجنت، والست تعدي على الاقل ما يجيلهاش ريسبيراتوري فيلير. طبعا الهارت المفروض يتعمل لها اي سي جي تراكنج للاي سي جي، او يتعمل لها هولدر 24 ساعه مونيتورنج الهولتر ده، وده طبعا مع دكتور الباطنه او دكتور الكارديولوجي. انت هنا مجرد انك حطيت الحاله على التراك، والحاله جايه لك انت كبتاع جلديه بحساسيه في وشها، هي ما راحتش لبتاع الباطنه. عارف ان بتوع الباطنه ما شخصوهاش، مش مايندد قوي بالمرض النادر ده، هو كل يوم هيشوف كام حاله سيستميك فايبروزس يعني. لكن انت كبتاع جلد تلانجكتيزيا بشكل عجيب، في فاروينج حوالين الماوس، في سكلروزنج، لا انت بتاع الجلد تجيبها. عشان كده اشطر ناس في تشخيص الروماتولوجيكال ديس اوردرز عموما المفروض يكون مين؟ دكتور الجلديه. طبعا البريليمينري اللاب اللي انا طلبته كان هو ده برضو، اللي هو السي بي سي والاي اس ار والكدني فانكشن، لان انا خايف ان يبقى دي سيستميك فايبروزس وان اللنج عفوا الكدني تكون راحت يعني. فده البيزك اللي انا عملته لحد ما تروح لبتاع البطنه، وعملت له ريبورت ان دي حاله سيستميك فايبروزس، وعلى الاغلب هي كريست سندروم، وعلى الاغلب محتاجين انتي سنترومير انتي بودي، وانا طلبت لها سي تي لحد ما تجيلك، وانا عملت لها مش عارف ايه لحد ما تجيلك، ونقيم الحاله مع بعض وناخد فيها ديسيجن مع بعض. الحاله دي خدنا فيها ديسيجن احنا ندي اميوران، وادينا سيستميك ستيرويد مع اميوران، والحاله ستيل اندر فولو اب. وشكرا جزيلا كده احنا خلصنا عرض الحالات النهارده. والحالات